سلام الله عليكم حبيباتي الغاليات. اليوم في مطبخ وتدابير رزان راح نشارك معكم وصفة لنهار اليوم. وصفتنا راح تكون خاصة نوعا ما لانه ما عندهاش علاقة لا بالطبخ ولا بالمطبخ، ولكن تقدروا تقولوا عندها علاقة من اللي يعانوا من فقدان الشهية، من فقدان الوزن ولا النحافة بصفة عامة. يعني وصفتنا لنهار اليوم على ضمانتي انا شخصيا. يعني البنات ما نقدرش نجيب لكم فيديو كان نحطه في القناه تاعي باش نرفع به عفوا نسبه المشاهده. لا، انا كنت ما تعودش حاجه، يعني مجربتها انا شخصيا وكنت استفدت منها، ما نقدرش نحطها في قناتي باش تستفيدوا منها نتوما. هنايا البنات نروحوا للمقادير ولا المكونات. ما نطولش عليكم، عندنا فول الصويا وحب العزيز. المكونين الاساسيين في الوصفه تاعنا هما فول الصويا وحب العزيز. يعني تروحي للعشاب تقول له اعطوني فول الصويا وحب العزيز راح يعطيهم لك. تحبي تشريهم مرحيين، تحبي تشريهم حب وترحيهم انتيا. انا هنايا نفضل اني نشريهم حب، نغسلهم نقيهم نحي منهم هذيك الحصى والاوساخ ونرحيهم. هكا نعرف انا واش راني نستعمل، يعني ما فضلش هذيك المرحيه اللي تتباع. هنايا الفول الصويا اللي ما يعرفوش هو شكله شكل حبة الحمص ويشبه حبة الفول، وبصح هو صغير قد حبة الحمص، والجو تاعو كذلك رايح مايل للفول والحمص، يعني كي الجو تاع الفول والحمص. اما بالنسبه للحب العزيز يعني الجو تاعو يجي كيما المكسرات، يعني الجو تاعو رايح للوز. هنايا راح نستعملوا يعني عده طرق، وهنايا الذوق اختياري، يعني الذوق اللي تفضليه من بين الطرق اللي راح نستعملها ديريها، راح تساعدك، يعني مش غتعطي فرق كبير ومش راح تبدل لنا في الوصفه تاعنا. هنايا نقبضوا حبه تمر كما راكم تشوفوا نحو القلب تاعها، ونضيف عليها في بلاصه القلب هذاك شويه من الخليط اللي كنت رحيته تاع فول الصويا وحب العزيز، ونولي نغلقها وناكلو حبه الصباح وحبه في وسط النهار، يعني وقت الغداء وحبه في العشاء. يعني بعد الاكل ناكلوا حبه. صدقوني البنات هذه خاصه للمرضعات، يعني عتزيدهم في الحليب وراح تزيدهم في الوزن يعني بصفه رهيبه، يعني صدقوني والله والله على ما اقول اشهد. هنايا عندنا خلطه واحده اخرى تقدري تستعمليها كذلك. هنايا تجيبي كيما بلاره كيما هكا تاع الزجاج، راح نفرغ فيها الخليط نتاعي، ومن بعد راح هنايا تحبي تضيفي لها شيكولاته تقطلي، ولا تحبي تضيفي لها العسل ولا النيسلي. ما تضيفيهمش ثلاثه مع بعضهم، قلت لك انت واش تحبي، يا تحبي ديري الشيكولا ولا تحبي ديري نيسلي ولا تحبي ديري العسل. هنايا الذوق يبقى اختياري. وهنايا طريقه اخرى، يعني هنايا جد فعاله، هذه افضل طريقه واسرع طريقه لزياده الوزن. انا هنايا تجيبي كاس ديري فيه 2 مغارف تاع الخليط وتضيفي عليه حليب يكون دافي، تشربي كاس كيما هكذا الصباح على الفراغ، وكاس في الليل كي تعودي رايحه ترقدي. انايا لهنايا البنات ما نكذبش عليكم ما عجبنيش الذوق تاعها لاني ما نحبش الحليب. وكاين طريقه واحده اخرى اللي راني نستعمل فيها انايا، تجيبي الغرس ولا التمر يعني غرس، تحطيه فور، ومن بعد كي فور تنحيه وهو سخون تصبي عليه هذا الخليط وتزيدي عليه شويه جلجلانيه محمصه وتعبزي عليها بالفرشيطه وتشكليها يعني كويرات، يعني تقبضي شويه زيت في ايدك وتشكليها كويرات تحطيها تاكلي حبه صباح وحبه في الليل كي تجي عاد ترقدي. هذه الطريقه اللي راني نستعمل فيها انا وفادتني والحمد لله، غير كيما بديت فيها ولقيت فيها نتيجه، لاني انايا من النوع الصعيب يعني باه يزيد الوزن تاعي، ولكن والله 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 هذه الخلطه فادتني والحمد لله. هنايا حبيت نفيدكم بواحد السر، يعني مانيش نديرلو في اشهار، ولكن فعلي وليداتي الحمد لله. بروسبان يعني خاص بالسعال، يعني بالزدر كما نقولوا. هنايا مخدوم باوراق اللبلاب، يعني هايل، ما فيهش الكحول، ما فيهش الملونات الغذائيه، وما فيهش سكريات. هنايا يساعد في توسيع القصبات الهوائيه يعني تاع الزدر. وحاشاكم هذيك التخمه هذا ينحيها ويخفف السعال، والله يعني ما يخطينيش هايل. انا حبيت نشارك معكم اي حاجه تفيدني ولا تفيد العائله تاعي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو تاعي. ما تنسونيش بالجيم والاشتراك وفعلوا الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. سلام.